اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. احنا النهارده بقى هنجهز الفطار بتاعنا مع بعض، لحمه وفول. ماشي يا حبايب قلبي، الميه بتاعتنا ديت غليت اهي. حطينا فيها طماطمايه وبصلايه وقرن فلفل، وحطينا اللحمه بتاعتنا، ودي ورق اللورا اهوت زي ما انتم شايفين كده. ماشي يا حبايب قلبي، والفلفل الاسمر. وهنحط بقى ايه، رشه قرفه اهي. تشوفوا حطيت رشه بسيطه خالص. لو عندك قرفه عود حط عود قرفه، ما عندكيش. ودي بهارات اللحمه بتاعتنا يا حبايب قلبي. ما عندكيش قرفه عود تحطي قرفه من دي. شوفوا بوريكم بقى الفلفل الاسمر دوت، انا كنت شارياه حب كده علشان اللهم صل على النبي ايه احطه في الشرب عشان ما يغمقش الشرب. شوفوا حته اللحمه بتاعتنا لسه ما غليتش ورايقه وجميله وزي الفل ازاي كده يا حبايب قلبي. هنغطي عليها بسوار بالغطا كده يا حبيبتي انتويه علشان ايه يبقى معاكي حلو. ودي الفول بتاعنا بقى طلعناه من الفريزر وغسلناه وميته زي الفل زي ما انتوا شايفين كده. ماشي يا حبايب قلبي، خرطنا البصله بقى بتاعت الفول اهو، واللحمه متولع عليها، وديت التقليه بتاعت الفول هنجهزها مع بعض. فرمت الطماطم بقى وجبت الزيت في ريحي، وطلعنا العصير بتاعنا المانجا علشان ايه نشتغل كل الشغل مع بعض. ماشي. معلش يا حبيب قلبي لو انا الكاميرا بتتهز، ابني اللي بيصور لي، ربنا باذن الله يفرجها كده، وهجيب حامل، وباذن الله يا حبايبي التصوير يبقى مظبوط عن الاول. ماشي، سامحوني يعني في فزة الكاميرا ديت، انا اسفه، انتوا اخوات وحبايبي وهتستحملوني في اي حاجه انا عارفه والله. اهو البصله بتاعتك بقى تقوم تدبل كده عشان تحمر، نقوم نازلين عليها بايه، اللهم صل على النبي، بالتومه بتاعتنا. بس ما تقوم تدبل شويه كده علشان التومه انتوا عارفين كلكم ان هي بتحمر على طول يعني. اهو معلقه التومه بتاعتنا دي، التومه اللي انا مفرزاها وانا في البلد. كانت امي يا رب يديها الصحه وخلاها ليا يا رب. خالتي امنه جارتنا جبنا منها شرش توم وقشروهم قاعدين في الشارع وعملوا لي وخدته فرمته عند بيت عمي في الكب عشان امي مش عندها كب. واللهم صل على النبي جبته معايا بقى. ودي الطماطم بتاعتنا فرمناها اهيت. ماشي. وكل حاجه واضحه وزي العسل اهو يا حبايب قلبي. اللي بيقولوا لي بقى بيكتبوا لي بيقولوا لي انت لسه بتطبخي في الحلل الالومنيا، ربنا باذن الله في اقرب وقت هجيب طقم حلل وهنبقى مية مية. احنا ماشيين مع بعض واحده واحده اهو، ظبطنا مطبخنا واحده واحده باذن الله. طب حطينا ايه بقى على التقليه بتاعتنا؟ على دوت فلفل اسمر، على ملح، على بهارات، على كل حاجه حطاني عاملاها دقه كده. ماشي. بس زودت شويه فلفل اسمر وشويه كمون من عندي عشان الاكل بتاعنا يبقى ايه ريحته حلوه وجميله كده. ماشي. بس انا الدقه بتاعتي مشكلاها فيها كل حاجه اهو زي ما انتوا شايفين كده. الفول بتاعنا فاتحه عليه الميه من ساعتها عشان لو في حته سمره من اللي هي البوزه بتاعته ولا الحاجه ديت تروح. ماشي. ونغسل بقى مع بعض اللهم صل على النبي اهو الحله بتاعت الطماطم والمعلقه علشان يبقى المطبخ بتاعنا نضيف وزي الفل. شفتوا بقى انتوا الطبق اللي ورا هناك عند الازازه دي يا حبايبي حاطه فيه صابون اسمر، صابون اسمر قطع كده ام جايبه ليا، دي بغسل فيه بدعك بالحلل، مخلي الحلل بتاعتنا فله زي ما انتوا شايفين كده وبتلمع وجميل. بحطها على رخامه الصف قسما بالله بشوف وشي فيها وانا واقفه بتبقى بتبرق كده اهو. ماشي يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. نغسل ايه الدنيا حوالينا عشان ساعه ما نخلص يكون المطبخ بتاعنا نضيف وزي الفل مره واحده اهو. والحمد لله بوتاجازنا نضيف ورايق وحاجتنا زي الفل اهي. ماشي يا حبايب قلبي، اللي وصل بقى لعندي هنا كده لعندي التقليه دي حط اللايك والاشتراك، واللي مش مشترك عندي في القناه يشترك ويفعل الجرس. ماشي يا وزاوز قلبي انت ويا. الفول بتاعنا فله واوزه، وشوفوا عسل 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 والله العظيم. كان طعمه زي السكر وريحته حلوه قوي اهو زي ما انتوا شفتوا كده حبايب قلبي. واحده واحده ماشيين مع بعض بنجهز فطارنا زي ما انتوا شايفين كده. طولة ما انا بقى يعني شغاله وانا بحط في ايه الميه بتاعته كده عشان بوزه سمراء حته من القشره الحاجات دي نزلناه بقى في التقليه بتاعته احمر وجميل ازاي. هنسيبه بقى كده. كان الوقت دوت هخش بقى انا ايه كان الدور قدم بشويه كده اشوف بقى كده الاوض لو عاوزه حاجه ولا في حاجه في بقيه الشقه بعمل. شفتوا اللحمه جميله وزي الفل اهو زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلب. طب والرز بتاعنا ولعنا عليه، ما صورتش انتوا كلكم عارفين طريقتي في الرز. قلنا بقى نعمل مع بعض ايه شويه ملوخيه. ماشي. انا جايبه الملوخيه بتاعتنا من السوق وخرطها وحطيتها في الفريزر. هنطلعها بس كده تفك وهنطلعها من الصبح يعني مع العصير. انا شوفوا بقى جربوا الطريقه بتاعتي يا ولاد في الملوخيه. ما بعملش ملوخيه بقى لها طشه من في الاخر والحاجات دي. دي الزيت بتاعنا والتومه بتاعتنا تحمر ايه، ولزوما لزوما لزوما احط لها طماطم. بفرم لها 3 حبات طماطم كده او 4 حبات طماطم تتسبك، واقوم نازله عليها بقى ايه بالشوربه بتاعتنا زي ما انتوا شفتوا كده. دول 4 حبات طماطم بس فرمتهم
وقمت نازله بهم على التومه بتاعتنا بعد ما احمر. ماشي. وديت البهارات بتاعتنا بقى اللي هي عباره عن فلفل اسمر وكمون وملح بقى اللي هي الدقه اللي فيها التشكيله بتاعتنا دي كلها بس. ماشي. تتسبك دي بقى يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده. بوريكم بقى ايه البوتاجاز عليه العيون كلها اهي اتسبكت بقى كده زي ما انتوا شايفين. نقوم مزودينها بقى ايه الشوربه بتاعتنا. ماشي. والشوربه شغاله وما شاء الله رايقه وجميله وزي الفل اهي. نزودها بقى الشوربه بتاعتها كده يا حبايب قلبي اهو. ونخليها برضو تتسبك تسبيكه كده او تغلي غلوتين 3 قبل ما ننزل في الملوخيه بيها. في بالملوخيه بتاعتنا في التقليه. اهو زي ما انتوا شايفين كده حاجه تلبخ والله. انا بتكلم لكم على الفيديو ده كان الفطار بتاع النهارده. وبنزل ما انا عارفه معلش بنزل متاخر شويه بقى بس هعمل ايه. عم بصلي العشاء بقى وكده وبتكلم عليه وبنزله. اهو يا حبايب قلب الملوخيه بتاعتنا ديت مخروطه ومحطوطه في الفريزر من ليله امبارح بس. انا جايباها امبارح وانا جايه من السوق اهو. وخرطتها وقمت بقى ايه حاطاها. ماشي. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي اهي زي عسل ما شاء الله. وكلنا خلصنا بقى وغرفنا الفطار بتاعنا اهو. دي الشوربه بتاعتنا ودي اللحمه بتاعتنا هي زي ما انتوا شايفين. وعملنا العصير والفول وجهزنا الفطار وكل حاجه كانت جهزت اهو. اشرف واقف بقى مستعد ان هو يحول علينا علشان ينزل الفطار بتاعنا. زي ما انتوا شايفين. يا عم اشرف اهدى واستنى في جنبي شويه. لا يا ماما يلا يلا. والحاجه قاعده هناك اهي حته صغيره بس اللي بانت منه. اهو زي ما انتوا شايفين اهوت. الميه الساقعه بتاعتنا حطها في الشفشه. وكان الفطار بتاعنا سهل وبسيط واللحمه اتسلقت وكل حاجه والملوخيه. يا رب ما تنسوش اللايك